نبيلة قنديل أول شاعرة غنائية في بر مصر يبقى لها هذا الإنتاج الغزير. رايحين شايلين في إيدنا سلاح، راجعين رافعين رايات النصر، حالفين بعهد الله، نادرين حياتنا لمصر. يا نهار ابيض، حلاوة شمسنا وخفة ظلنا، الجو عندنا ربيع طول السنة. كل الأغاني بتاعت رمضان، سبحة رمضان، لولي ومرجان. نبيلة قنديل أول شاعرة في بر المعمورة كله يبقى لها هذا الإنتاج الغزير. هي زوجة الموسيقار العبقري الكبير الموسيقار علي إسماعيل. الست ديت بدأت حياتها مونولوجيست تحت اسم مستعار علشان الأهل والقرايب وكده. الشيء الغريب قوي، المرعب قوي، ان الست ديت يبقى تبقى بالشاعرية دي أعظم من شعراء كتيرة كسبوا ملايين، شعراء ملهمش لازمة ولا قيمة في أي حاجة، مالوا حياتنا ركام وتراب. الشاعرة ديت يعني لو الواحد قاعد يتكلم عنها، خلي بالك، شاعرة في بر مصر يعني مسألة صعبة شوية. يعني احنا مثلا ما فيش الا غير ظهرت على الشاشة دلوقتي شاعرة بس تانية، ويمكن اكتر انتاجها كان مع محمد منير اللي هي كوثر مصطفى. لكن نبيلة قنديل ديت عندها غنوة هي الرعب كله. ابني حبيبي يا نور عيني يضربوا بيك المثل، كل الحبايب بيهنوني طبعا ما انا ام البطل. هم كانوا اصدقاء للعظيمة شريفة فاضل. شريفة فاضل كان عندها ابن طيار اتوفى سنة 73. وضع طبيعي، انت بتتكلم على ابن استشهد، فالام بيبقى حالها ازاي؟ يعني الام بيبقى حالها ما يصرش عدو ولا حبيب. فشوف الناس لما بتتضامن مع بعض تضامن ايجابي. عملوا الاغنية وهي رايحة تعزيها وتقعد تاخد بخاطرها، فقالت لها الكلام. تاني يوم علي اسماعيل كان ملحن الغنوة الخالدة، أيقونة حرب أكتوبر، لأنها بتحمل كل الصدق. ابني حبيبي يا نور عيني، ابني حبيبي يا نور، 3 كلمات مرعبين بيخلعوا. أنا طبعا بتكلم يعني بعمل ونس، والله مش انا مش بعمل، مش بعمل يعني حالة نوستولوجي او ان انا بتأسى على الماضي ولا اي حاجة. الحاضر يعني حلو برضو، لانه في انا وفي انتم وفي حاجات كتيرة في الحياة. وانا غلبت منكم اتكلم كتير على الاغاني والشعراء ولا ما اتكلمش كتير، واتكلم على شعراء ولا حاجة تاني علشان يبدأوا يطلعوا يعيطوا ويبعتوا لي عيالهم الصغيرين يعيطوا يقولوا بابا حلو بابا جميل ولا لا. انا مش عارف صراحة، لكن ادي احنا قاعدين نعمل قلق وخلاص. واشوفكم في حلقة تانية ان شاء الله.